السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. إن شاء الله النهاردة هنشرح وصلات جهاز التنفس الصناعي وإزاي بنركبها. أتمنى ما تنساش قبل الفيديو تصلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وتدي لايك وتشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان خاطر يصلك كل جديد. مبدئيا وصلات جهاز التنفس الصناعي بتتكون من 5 وصلات، تمام، زائد 2 ووتر تراب علشان خاطر الووتر تراب تعمل فلتريشن، تمام، للميه اللي داخله للطفل. وعندي الواي بيس وعندي السنسور اللي هو بيديني الجرايات بتاعه الطفل. طيب فين هي الحاجات دي وازاي بتتوصل في جهاز التنفس الصناعي؟ مبدئيا هنيجي عندي الخمس وصلات اللي قلنا عليهم اهم. احنا هنفك جهاز التنفس الصناعي اهو علشان خاطر الناس تبقى متابعه معانا. هنفترض الوصلات جات لك اهي صافي، اول شيء عندي ده السنسور علشان الناس تبقى متابعه معانا اهو. ده السنسور الخاص بالجهاز، طبعا ده اللي بيدي الجرايات الخاصه بالطفل وده لا يمكن الاستغناء عنه. ده بنسميه البروكسيمال سنسور اهو. ده اول شيء، ده البروكسيمال سنسور اهو، تمام. ده بنوصل الطرفين هنا اهو. الازرق بيتوصل هنا اهو، الازرق، تمام، دي مكان في جهاز التنفس الصناعي اهو. الازرق بوصل هنا اهو، الازرق في الازرق اهو. بعد كده الابيض في الابيض اهو. اتاكد ان انا وصلتها كويس. بعد كده هيبقى عندي دي اللي بتتوصل في الواي بيس، وهنتعرف ازاي نوصلها في الواي بيس. كده عندي اول حاجه ركبنا السنسور. السنسور ده اللي بيدي الجرايات بتاعت العين بتاعي او الطفل بتاعي. طيب بعد كده هيجي عندي الخمس وصلات بتوعي الاساسيين اهو. الخمس وصلات بتوعي الاساسيين اهو. دي الوصله رقم 1، الوصله رقم 1، ودي بتوصل دايركت، من الانسبيريشن اهو، من الانسبيريشن بتاع الطفل. الانسبيريشن اهو بركب هنا اهو، هو عامل لي جيب لعب معاهم. تركب هنا اهو، بوصل في الانسبيريشن وصل على طول واحده بتوصل في الانسبيريشن. بعد كده بتوصل على طول على الهيموديفاير. الهيموديفاير اهو ده الخاص بالترطيب، بيرطب لي الهواء اللي داخل للطفل او خاص بالهيموديفيكيشن اهو. وصلت انا الوصله على طول اهو، يبقى وصله دايركت، وصله واحده دايركت من الانسبيريشن بتاع الطفل. هو هيلاقي مكتوب جيب له سهم اهو اللي بيتنفس اهو عشان الناس تبقى متابعه معانا اهو. الانسبيريشن اهو جايب له النفس اللي بياخده الطفل بيتنفس. خلاص توصل وصله منها وتوصل على طول على الهيموديفاير. طيب تمام. بعد كده عندي هيبقى اهو الاربع وصلات اللي قلنا عليهم. احنا كده خدنا وصله، يبقى فيه 4 وصلات تاني اهو. 4 وصلات، 4 وصلات بتوعي في 4 وصلات. ادي وصله والتانيه اهي، وبعد كده وصله والتانيه اهي. الاربع وصلات دول بيتربطوا بحاجه اسمها الواي بيس، الووتر تراب. الووتر تراب لو تلاحظوا اهي فيها ميه اهي، دي علشان حاصل فلتريشن او بتعمل الفلتر كابس دي او الووتر تراب دي بتعمل فلتريشن للميه بدل ما تدخل للطفل، تمام. فهي دي اهي مهمه علشان خاطر ندخل تعمل فلتريشن للميه اللي داخل للطفل اهي. الكابس دي اهي، هما الاثنين دول كل 2 وصله بينهم ووتر تراب. يبقى عندي كل 2 وصله بينهم ووتر تراب. ادي واحده اهي والثانيه اهي، كده كده 2، وقلنا كل واحده منهم متوصله بوصلتين، يبقى كده معايا 4 وواحده هنا 5، وكده 5 وصلات خلصوا، تمام. يبقى انا بوصل واحده اهي
توصل معايا بالووتر تراب، وبعد كده عندي بتروح بقى على الواي بيس. هي دي الواي بيس. الواي بيس اللي بنتكلم عليها دي الملتقى بتاعي الاربع وصلات بمعنى اصح اهو، اللي بحط فيها السنسور وادخل من السنسور على طول دايركت بدخل على طول من السنسور دايركت لايه؟ للطفل. يبقى دي بوصل بيها السنسور، بعد كده من السنسور للتيوب على طول. ماشي اهو علشان الناس تبقى متابعه معانا اهو. ادي الواي بيس الوصلتين اهو، هننزل نطلع نلاقيهم متوصلين بالقبض نفسها. بعد كده اهو يبقوا موجودين معانا. طيب دول بقى بيتوصلوا فين؟ تمام معايا. واحده منهم اهو بتروح على الاكسبيريشن اهو. واحده منهم بتروح على الاكسبيريشن، هو جايب لي عليها اهو الاكسبيريشن اهو جايب لي عليها راح اوصلها. تمام كده انا ادي وصله، ارتحنا من وصله. تمام. بعد كده الوصله الثانيه اهي بتوصل فين بقى؟ في الهيمودوفاير الخاص بجهاز الترطيب اهو. هوصلها بجهاز الهيمودوفاير. تمام. بعد كده هيبقى عندي ايه بقى؟ خلاص انا وصلت وصلات اهو. هيبقى عايز عندي الواي بيس اللي قلنا عليها. الواي بيس بتوصل فيها فين بقى؟ بيتوصل فيها السنسور اهو. بوصل السنسور كده تمام في الواي بيس. بعد كده بجيب التيوب بتاعتي، التيوب نفسها الخاصه بالطفل، وبتركب ايه؟ بتركب هنا. في نقطه مهمه، السنسور طبعا في سنسور داخلي وفي سنسور خارجي. ده سنسور خارجي اسمه البروكسيمال سنسور، ده اهو البروكسيمال سنسور. في اجهزه ثانيه زي الميك بيبقى فيها السنسور داخلي، واصله بيبقى فيها السنسور ايه؟ بيبقى فيها السنسور داخلي. فدي مش مشكله يعني، سواء كان خارجي او داخلي، المهم ان السنسور ايه؟ لازم يتركب. طيب بعد كده عندي علشان خاطر نقطه مهمه برضو نقولها، ان الهيمودوفاير ده اهو، الهيمودوفاير ده لازم يتملي لحد ما بين الماكسيمم والمينيمم. بملى في النص وبملاها ستيرل ووتر او ديستل ووتر. تمام. علشان خاطر ايه؟ الناس تبقى متابعه. بيتملي ستيرل ووتر او ديستل ووتر عشان خاطر يحصل هيموديفيكيشن، ما بسيبوش جاف، ما بسيبوش فاضي كده. دي نقطه. النقطه الثانيه يبقى فيه هنا ايه؟ لو تلاحظوها اهو، في اللمبه الصفر دي هي بتاعت الباور هننور اهو. في هنا زرار بيبقى جانبي، حاول تظهره في الكاميرا. الزرار الجانبي اهو، يبقى معانا ولا لا اهو؟ الزرار الجانبي، الزرار ده الجانبي، ده اللي بضغط عليه، ده بتاع الاون والاوف. وصلت؟ انا كده اوف قفلته، كده اون. الاحظ اهو اللمبه نفسها اهي مصفر شغال. تمام اهو زي ما انتوا شايفين. بس هي دي الوصلات بتاعتي. بعد كده عندي في حاجه عندي اسمها ايه؟ الكوع اهي. دي لو انا عايز، دي مش اساسيه عندي يعني اساسيه. الكوع اهي دي بتكون واصله زياده. تمام. هي مش اساسيه، عايز تستخدمها مفيش مشكله، عايز ما تستخدمهاش عادي مفيش ادنى مشكله اهو. برضه بتوصل، يمكن الاستغناء عنها يعني. مش عايز خلاص بخلع الكوع دي وبوصلها دايركت في الواي بيس. بعد كده من الواي بيس بتوصل على طول على التيوب اللي راكبه جوه الطفل. تمام. يبقى زي ما انتم شايفين نعيد الوصلات اهي، نعيد من تاني. هم 5 وصلات، واحده على طول بتوصل من الانسبيريشن بتاع الطفل على الهيموديفاير عشان ايه؟ الهواء المستنشق يترطب. بعد كده بيبقى عندي 4 وصلات، كل 2 متوصلين بوتر تراب، واخرهم ملتقين في الواي بيس. تمام. بيتوصلوا فين؟ واحده منهم بتروح على الاكسبيريشن اهو على طول على الهيمودوفاير، واحده منهم بتروح على الاكسبيريشن واحده منهم بتروح على الاكسبيريشن، والثانيه بتروح على الهيمودوفاير. تمام. يبقى عندي ال3 وصلات بتوصلوا، واحده منهم زي ما قلنا على الانسبيريشن، بتوصل على الانسبيريشن، الثانيه على الاكسبيريشن، والثالثه بتوصل ايه؟ في الهيمودوفاير. بس هو ده. بعد كده عاد زي ما قلنا السيتنج، بشوف الدكتور اوردر
حط سيتنج ايه بس، وانا خلاص ايه بعمل ايه كاليبريشن بعد ما اتاكد خلاص. بشوف لو ايه لو انا هعمل كاليبريشن، وبعد كده بنعمل زي ما قلنا عملنا بنفتح الجهاز ونعمل كاليبريشن ونشوف الدكتور يحط السيتنج بتاعتنا ان هو يحط السيتنج ايه بتاعتنا. بس هو ده يعني زي ما بقول ملخص الفيديو او شرح بسيط ان شاء الله الفيديو. معلش طولت بس انا كنت عايز اوضحها للناس. بعد كده ان شاء الله برضو احنا هنقسم شرح جهاز التنفس الصناعي لاجزاء، نشرح بعد كده المودز، وبعد كده ازاي نوصل العيان، وبعد كده اللهم ذكرني يا ربي ازاي ايه المودز نفسها بتاعت الويننج، وبعد كده ازاي بنفصل العيان من او الطفل من جهاز التنفس الصناعي. هو ده يعني شرح بسيط. اتمنى يعني ما تنساش الصلاه على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وتدي لايك للفيديو وتشترك في القناه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.